السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نشوفوا لوجيسيال بريزونطاسيون تاع لوجيسيال كاب دكتور. هو لوجيسيال دو جيستيون دو كابيني دو ميدسان سوا جينيراليست ولا سبيسياليست. هذا هو اللوجيسيال كما نشوفوا فيه. نكليكيو دوبل كليك، نديرو لو نون اوتيليزاتور اللي راح ندخل به. باغ اكزومبل انا داير هكا كالتالي. هذه لا فاصاد تاع اللوجيسيال. الحاجة الأولى اللي راح يديرها الدكتور كيستالي اللوجيسيال، ينسيري لي باسيون تاعو، لي دوسي باسيون تاعو. نجيو هنايا نديرو لي دوسي باسيون، نوفو باسيون، مثلا البرينون، دات دو نيسونس، situation familiale, adresse, numéro de téléphone, profession, votre information, antécédent. On dit enregistrer nouveau patient. Par exemple, في الإعادة نعاود نزيدو نديرو patient deuxième par exemple. مثلا CDI. هاد date de naissance تاعو. On dit enregistrer nouveau patient. Les antécédents, l'histoire de consultation, c'est pas grave, c'est juste. Voilà, dire l'état civil de patient تاعي. ندير le fermer. حاجة deuxième, nouveau consultation. On a fait consultation. يجينا في consultation. هذي يشوازي sélectionner patient شكون. Par exemple, محمدي أحمد. Paramètres physiologie. Par exemple, le point تاعو. la تاعو. Glycémie. Les autres informations. Autres informations, donc je me dis les motifs en consultation, on voit les autres informations. Voilà. Et des patients le néant, de la consultation تاعو نديرو اوكي هنايا ونجي نشوفو لي ميديكامون. لي ميديكامون عندنا 6959 ميديكامون. نقدرو نزيدو لي ميديكامون اللي ماهمش مزيين. باغ اكزومبل راح نبداو في لودونس. باغ اكزومبل راح نعطيو المرضي هذا نعطيو اوغمونتا. باغ اكزومبل اوغمونتا باغ اكزومبل كومبريمي باغ اكزومبل اوغمونتا كومبريمي. لا كونتيتي نعطيلو 2 boîtes. Le posologie comprimé 2 fois par jour. On dit insérer. Nzidolo par exemple. Nzidolo par exemple vitamine C. Vitamine C par exemple. Et ça. Voilà. Une boîte. Voilà. Une fois par jour.
contenu par jour, insérer. Juste de l'eau par exemple, exemple, comme نديرو الكونسلطاسيون البري ديال الكونسلطاسيون تاعك 80000 800 دينار، تحب تبدلها تقدرها 1200 دينار، تحب تخليها 800 دينار باغ اكزومبل اذا كان عندك الكونسلطاسيون برك، باغ اكزومبل تحب ديرها 2000 دينار اذا كان مع الايكوغرافي وصوالح وكاع، المهم تتحكم في البري. باغ اكزومبل هذه باغ اكزومبل تاني ميم لودونونس هذه نقدر نريجستريها، باغ اكزومبل نديرها تيب 1 تيب 01 ونريجستريها لا اكسبورتي. ميم طون تاني تقدر دير رونديفو للمرض تاعك هذا، دير نعطيلو مرضي نعطيلو رونديفو ابري باغ اكزومبل ابري ان موا 23 4 دير 23 5 فوالا 23 5 فوالا اكسبورتي لودونونس تيب ندير وي فوالا في اكسبورتي، و ميم طون ندير انريجستري لودونونس نديرو وي. هذه هي الشكل تاع لودونونس تاعك راح تخرج لك. المعلومات هذو باين راح يتغيروا، راح تشونجيو بعد ما تخلص لو فيرسيون تاع اللوجيسيال، راح نديرو لك المعلومات على اسمك. نكملو دوموند بيلون باغ اكزومبل المرض هذاك الاولاني راح نديرو دوموند بيلون، هو محمد احمد هذا نديرو دوموند بيلون فوالا، نديرو باغ اكزومبل نوقف نفس الاسم ندي احمد، نديرو فانس جروباج اي هذا هو ليزاناليز فوالا، نزيدو امبريميولو فوالا. نقدرو ثاني كليت اورينتاسيون لو سيرتيفيكا ميديكال، باغ اكزومبل قبل ما نديرو ليت اورينتاسيون سيرتيفيكا ميديكال راح نديرو كونت روندو ديكوغرافي، باغ اكزومبل سوا يكون كونت روندو هكا، عندك الاختيار هكا لي فورمولير هادو واجدين تحب يشارجيهم واجدين فوالا، ندير المعلومات تاع لي زانفورماسيون تاع ليكوغرافي فوالا ندير انجستر فوالا. كيف راح تخرج ثاني معلومات امبريمي. ثاني عندنا ليت اورينتاسيون، كيحب يدير ليت اورينتاسيون الواحد غنخير الباسيون توجور باسيون الاولاني نديرو سيليكسيوني باسيون، نديرو ليت اورينتاسيون من هنا دير ليت اورينتاسيون تاعك فوالا، وبعد تامبريميلو المعلومات تاعو. كما تقدر تعطيو ثاني سيرتيفيكا ميديكال، سيرتيفيكا ميديكال سوا سيرتيفيكا دايركت دو طرافاي، ولا سيرتيفيكا دو مالادي كرونيك، ولا سيرتيفيكا دو بون سونتي، ولا سيرتيفيكا ميديكال المهم نامبورت سيرتيفيكا تقدر توجهلو باغ اكزومبل سيرتيفيكا ميديكال فوالا ديرو تاعو هيك يلا سميتو هادي نديرو اونجستري تخرجنا. هنا كذلك نشوفو لي ليست
de rendez-vous le 23 mai 2020. الله اسمه حمدي أحمد هذا عنده le rendez-vous les dates de naissance تاعو. كنحبو نشوفو le rendez-vous ديالو aujourd'hui مكاش ممكن نشوفو tous les rendez-vous هنايا. كنحبو نشوفو بلاصات date de rendez-vous تاني خير ولا date de rendez-vous نديرو فيه سي etc. هنا liste historique consultation يعني الهيستوريك تاع الكونسلطاسيون كامل اللي جوزناهم في لاكابين. فوالا وجه المعلومات تاع لي مالادي لي زانفورماسيون تاعو. فوالا توجور تعطيك لي زانفورماسيون تاع لي ديرنيير فوا. لي بري كونسلطاسيون كيما نشوفو هنايا. بعد ما شفنا لي كونسلطاسيون نشوفو لا ليست ميديكامون. هادو هما لا ليست دي ميديكامون ديسيي نون كوميرسيال. نقدرو ناجوتيو لي ميديكامون اخرين. كاش ميديكامون زايد نديرو الكود تاعو نديرو لو نون كوميرسيال ديسيي لا فورم دوزاج كونديسيون لابوراتوار نديرو اجوتي. هنا الجورنال فيزيت اكيس لا روسيت دو لا كابين. نقدرو ميم امبريميو لي جورنال. نقدرو ميم طون انفلتريو على حسب لي جو. هنا عندي فيش كابيني le nom du cabinet ou le nom du médecin ou l'adresse, le numéro de téléphone ou même les paramètres de compte non utilisateur. Mot de passe نقدر نبدلوهم le prix de consultation أو 800 دينار تقدر تموديفيه. وميم طون تقدر تموديفيه في الكونسلطاسيون تكون تجوز أودونس الباسيون تاعك. نتمنى ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن وتكونوا ان شاء الله فهمتوا اللوجيسيال تاعنا. ولمزيد من المعلومات اتصلوا بنا على الارقام الظاهرة. والسلام عليكم وشكرا.